يسعد اوقاتكم. رح اعلمكم طريقتي بتسواية مزة الباذنجان. رح احتاج لحمة مفرومة ناعمة وبصلة، ورح احط لها بهارات، البهارات على كيفكم فيكم تستخدموا. رح اخلطها ورح كبكب اللحمة بهي الطريقة وحطها بالمقلاية مع الزيت وقليها. رح احتاج باذنجان بالكمية اللي انتو بتحبوها، بهالطريقة يكون رقيق. ورح اقلي الباذنجان كمان بهالاثناء. رح احط اللحمة الجاهزة بقلب الباذنجان ولفها بهالطريقة. طلعوا معي بهالشكل. رح احتاج بندورة للصوص ودبس بندورة، ورح احطها بهالشكل هذا. ما ننسى الملح. ورح احطها بالفرن من تحت، بعدين اخر شي بحطها شوي من فوق لانها ما بدها كتير. رح اكل، سبقيني انا لاحقك. والله شي طيبة.